اهلا مع حضراتكم فيديو جديد بمعالم اسكندرية. دلوقتي الشارع اللي الكاميرا حضراتكم جايباه ده بيدخلك على محطة الرمل و... وده سينما أمير. ده الجنب بتاعها هنجيبه وشها دلوقتي. ودي مكتبة جنب السينما معروفة زمان. وده جاد بتاع الفول والفلافل. وده المدخل بتاع السينما، سينما أمير. هوري حضراتكم دلوقتي هوري حضراتكم المسرح الروماني حكومة دكة. احنا ماشيين في الشارع في ظهر سينما أمير. على فكرة المسرح في حكومة دكة، بس كل الشوارع هنا قريبة من بعضها في اسكندرية. ده بالنسبة لإخواتنا العرب والأوروبيين. طبعا المصريين عارفين، ممكن يكون فئة معينة مش عارفة يعني. كده احنا داخلين على كوم الدكة. وده تمثال إبراهيم باشا ابن محمد علي. في الشوارع ودي بنزيمة اهي. تمشي كده على طول برضو تعدي على المسرح الروماني وتخش على محطة مصر. كله هنا قريب من بعض ما عدا الأماكن بقى اللي هي المتطرفة. اسكندرية حلوة، بس ايه ممكن يكونوا مش مهتمين ايه شوية. عندنا حاجات أحسن من أوروبا هنا. يعني لو حد عاوز يجي يزور مصر عندنا حاجات أحسن من أوروبا، بس احنا زي ما تقول ملناش حظ ولا حاجة. بص مسرح الرومان اهو اهو. مسرح اهو. دي المباني اللي كانوا عايشين فيها. دي مباني أثرية اللي كانوا عايشين فيها الرومان زمان. بلد هادية وحلوة يعني. اسكندرية هادية وحلوة غير القاهرة. القاهرة زحمة شوية. المباني اهي كلها.
لو ما كانتش كانت بعيدة من هناك قريبة من هنا. كده بقى تخش على محطة مصر على طول. في المطافي، مبنى المطافي هوريهولكوا برضه، عشان مبنى المطافي ده جميل جدا، مبنى تحفة يعني. عندنا حاجات في مصر حلوة يعني، حاجات بقى لها 300 سنة و400 سنة. مصر دولة قديمة جميلة. مسجد اهو، جنب المسجد ده، جنب المتحف، جنب المسرح الروماني، وجنب المطاف. بص بص الجمال. بص الجمال. ده المعرض بتاع الدفاع المدني بتاع المطافي. معرض العربيات اللي هي القديمة الأثرية. دي كانت هنا بتتعرض العربيات الانتيكات، بس لما جت الثورة ما بقوش يعرضوها، كانت بتتعرض بره هنا. عربيات من الثلاثينات والاربعينات بطلوا يعرضوها، ما بقوش بقى الثورة وبتاع اللي جت علينا دي. كده بقى ايه، تخش على منطقة محطة مصر، العطارين والحتت دي. وشكرا لحضرتك. لحد بقى الاخر خالص لها المدخل بتاعها. وشكرا.